في نوع من الناس بيكون كثير طيب، بس أهم إشي إنه في 5 صفات. هي أنا بالنسبة إلي هدول الناس اللي بتشرف بمعرفتهم واللي بحافظ على علاقتي فيهم، ودائما بالنسبة إلي هدول قدوة في الحياة. شو هي الصفات الخمسة؟ يبتسم مهما كان القلب يقطر دما، قد ما عنده هموم بتلاقيه دائما مبتسم، يعني ما بيحملك جميلة إنه هو عنده مشاكل وما بيحط مشاكله على الناس. ثانيا، مهما حرم بضله يعطي، قد ما كان بمر بحرمان، قد ما الناس حرمته، بس بضل هو عنده خاصية العطاء. 3، مهما كان في ابتلاءات بضله شايف إنه في خير قادم، دائما مستبشر، شو ما كانت الدنيا عم تضرب فيه بضله مستبشر. 4، قد ما كان في ناس بتأذيه ما بيعرف يكره، بتلاقيه بيطلع من حياة إنسان أو بيطلع إنسان من حياته، ببطل يحكي معاه، معبل له block، بس ما بيعرف يكره، والكره لا يعرف الطريق إلى قلبه. أخيرا، كل ما على شأنه في هذه الدنيا بضل متواضع، مهما على بضل عنده بساطة. بالعكس بيكون بيتعمد لما بيكون عنده شيء مش موجود عند الآخرين، بيتعمد إنه يتجنب الحديث عنه. إذا كان أنت من هالناس فأنا يعني بتشرف بمعرفتك وبدعي لك بالخير، وإذا كنت بتعرف حد من هالناس فرصة إنه نمتن لهم. هدول الناس مهمين في الحياة، ومهما كانت الحياة فيها مشاكل رح يضلوا هدول الناس موجودين، والخير باق في أمتي إلى يوم الدين.